السلام عليكم. Bon، ال football يقول لك خلق في الانجليز، راك شايف كيف؟ هاي رجلي، هاي l'arbitre، واحترفوه ودفنوا فيه les Brésiliens ومات في الجزائر. ال problème في ال foot تاع الجزائر c'est que حاجة ما تصلح فيه في كاع les côtés. Sans transition، نبداو ب les supporters. في الجزائر كي تروح تسيبورتي لازم تودع والديك، parce que قادر تولي، قادر ما توليش، enfin قادر تولي mais ميت، راك شايف. شفاو les supporters japonais في la Coupe du monde اللي فاتت، vraiment عطاونا درس في الاخلاق. Après chaque match كانوا يلعبوه، و malgré كانوا يخسروا، بصح كانوا ينقيو les tribunes تاعهم وبلايص اللي كانوا يسيبورتيو فيهم. عمر راسك. واش يا حبيبنا، احنا ما نقيوش، احنا رجال يا اخو، احنا نساء هما اللي ينقيو عندنا، راك شايف. حنا ثاني les supporters تاعنا كانوا في la Coupe du monde وكانوا ينقيو les tribunes تاعهم كيما جوابنا. لا لا، كانوا يبيعوا النحاس والباسينات هكذا باش يزيدوا في الاقتصاد تاع الجزائر. يعلموا les étrangers يديروا الشمه هكذا باش ينشروا الثقافة تاع الجزائر. واش خالد، واش راح دير خالد، واش راح دير؟ لا كلا شمه، كلا شمه. نعم. ديرها يا يا شيخ. يغنوا ويسبوا في الناس. يا واحد المهبولة، يا واحد الكحلوشة، يا واحد. Et bien sûr يديروا مدامات ويتزوجوا، parce que راكم تعرفوا les Algériens كاع عندهم manque عاطفي. مثنى وثلاث وربع، ربي حنا الربعة. جيبوا كاميرا. الشيب هذا تاع راسي ما يقول لك حل يضرب فيا البيوضيه. بلا خاتم، بلا خاتم، بلا خاتم، بلا خاتم. لما كانت زياني صعبة الى ممتازة، ولا لا يا بابا يا بابا. بهدلتونا يا ربي بهدلتونا. كاين même اللي يحبوا يستعمروا البرازيل. نربحوا les Russes ولا نديروا match nul، نبقاو هنا على خاطر هذه دارنا، OK، خاطر هذه دارنا، OK. التاريخ سيعاد، التاريخ سيعاد. C'est comme ça que ça se marque les buts، فهمتوا؟ هكذا الشطرنج، les échecs، ما كانش كي نحبوا نلعبوا نلعبوا، كي نحبوا نديروا تاريخ التاريخ. خونا راك شافه. Les supporters تاع الجزائر على جال الماتش حاجة ما تولي تهمهم، même اذا كانوا الناس يموتوا normal ما على بالهمش. الناس هبلت يا اخو، في قيسي روحك رب العالمين. والله الماتش غادي يبدا دروك، تخلينا بلا ماتش ولا والله العظيم دوك ال partie تاع كي دايرة ما تامنش عقلك، تقيس روحك قاعد تخليتنا هنا نقارعوا. ومن كثرة حب الجزائريين لكرة القدم، واحد حب يترشح juste باش يدير كأس العالم في الجزائر. معناه انا كنت رئيس نستدعي كاس العالم نديرها هنا في الجزائر ونبني خمس ملاعب في الجنوب كبرى. السلام عليكم. بالك هذا هو ال défaut تاعنا، نحبوا ال foot فوق اللازم. التاريخ سيعاد. Eh ben même اللي كانوا يحجوا خلاو الحج تاعهم وخرجوا يديفيليو normal. يا مدير قرب، تعال شوف حل مع الجزائريين عند الحرم هذا عشان تعادلوا بس. يا دقن. فهمتوا علاش دوكا الناس ما يقدروش يروحوا les stades يتفرجوا les matchs ولا يخرجوا برا يديفيليو؟ Oui، parce que les supporters بزاف agressifs، parce que هما ثاني يولوا agressifs. ضربة بيدون معمر بالماء وفوق ونشاف normal، ماشي هو خاصنا buteur في l'équipe nationale. Bon، صباح ربي نهضر لكم على ال Japon وين ينقيو les tribunes تاعهم، mais les supporters algériens ثاني ينقيو les tribunes تاعهم. جوبنا ينقيو la poubelle، mais حنا نحرقوها sur place. Chapi, chapeau, patapo, chapeau, chapi, patapi, piri, pipi, rabada, dada. Deuxième truc اللي ما يصلحش في ال football في الجزائر هو deux les stades ولا الملاعب. Non seulement les supporters قادرين يموتوا بسبة d'autres supporters كي يتضاربوا، mais même بسبة les stades parce que راشيين. زوج طاحوا هنا طايحين. Deuxième problème على les stades في الجزائر c'est terrain. عيد هذه الكرة جاليد. مصارعة الأرضية واللاعب وكل شيء، في الأخير يوصل يوزع وتدخل الدفاع. ما نكذبش عليكم، انا غير شفت terrain هذا تفكرت هذاك المترشح اللي حب يحارب المانيا بالبصل. حتى البصل لدينا له برنامج. Eh ben زرع البصل في هاد ال terrain، هكذا نولوا قوة إقليمية اقتصادية سياسية، ومن بعد يجي بوتفليقة ويقول لك: ربما لا تعرفون بأن بلدكم الآن لها القدرة لتستضيف اثنين تاع les coupes du monde، اثنين مش وحدة وربما أكثر. زعما كي يجوا les joueurs étrangers يلعبوا في الجزائر ويشوفوا les terrains تاع les stades في الجزائر، كيفاش راح تكون la réaction تاعهم؟ Ici, ça c'est le stade de football. Ici on joue le football. نيكولا وين راه هذا؟ Troisième problème تاع ال foot في الجزائر: Les joueurs. المشكل تاع les joueurs في الجزائر ماشي question niveau ولا، parce que niveau صح ما كاش، malgré عندنا des joueurs ملاح، واحد ما يكذبش، mais parfois تحسهم ينساو روحهم بلي هما des joueurs وراهم يلعبوا في البالون. كيما هنا راني نشوفوا روحو سليمان يلعب ولا في قرعه ما ويشرب normal. زعما على 10 سنين كيفاش les joueurs تاع الجزائر راح يبداو يديروا؟ واش ابخاني غير شويه خبز، سميتوني يعطيني ناكل وشنو شما شوف عاد صافي ما عندوش ايا باسي. وكاين les joueurs كي يكملوا la carrière تاعهم يدوروها politique. فينبغي تحرير الاقتصاد الوطني من تعبئة المحرقات إلى من خلال البناء. تعلم تهضر bien ومن بعد ادخل ال politique. Parfois même les joueurs ينساو رواحهم بلي هما des joueurs، يبداو يضربوا مع la police، مع الجدارميه، يسبوا les supporters. C'est grave. Et le plus grave كاع, c'est que les joueurs ولاو يموتوا في ستاد. من les problèmes تاع ال foot في الجزائر أربعة، les speakers ولا المعلقين. جزيرة سبور وبين سبور داونا كاع المعلقين الشابين، وفي اليتيمة خلاونا غير هذوك المعلقين اللي يعيوا، يفشلوا، يكرهوا، ينعسوا. Mais au moins يصلحوا الحاجة. علاش راك تبكي؟ علاش راك تبكي؟ وش بيك؟ كيفاش ندير للطفل هذا باش يسكت؟ يسكت. لقيتها. والمتميز جيد انطلاقة المباراة في هذه. من les problèmes تاع ال football في الجزائر تاني خمسة: défilé تاع les supporters ولا الفرحة تاع الانصار بعد ما يربحوا match. Problème تاع les supporters: كي يخسروا يكسروا، وكي يربحوا يكسروا تاني. في l'Europe، في الماريكان، تيبهم يديفيليو في الطوموبيلات، يغنيو ويشطحوا. Eh ben هنا في الجزائر تيبهم يديفيليو ب les tronçonneuses، ب les camions. Bon هنا نروحو بلي راه des supporters حسب له راه الرمل وحب يفرغوا، normal، ب les poclains، ب les tracteurs، même في الروضه تاع تراكتور. عفايس كاع ما يجوش في بالك. هذا وين فهمت علاش هتلر قال: لا أستطيع احتلالكم. في الماريكان عندهم les drag race. Eh ben احنا تاني في الدار عندنا les drag race. Oh yeah. في الجابون عندهم drift، في الجزائر تاني عندنا drift. شفت وين وصلنا؟ قلت لك يا سلال ما تعطيلهمش l'ANSEJ، قلت لك. Sixième problème تاع ال foot في الجزائر، واللي في رايي هو المشكل الرئيسي: les dirigeants ولا المسؤولين تاع كره القدم في الجزائر ما يتحملوش المسؤوليه تاعهم، ما على بالهمش شاو صاري. Mais pire que ça، تسيبهم يتلاعبوا ويمانيبيوليو ب les scores تاع المقابلات. C'est grave. كيما صرا dernièrement، الحاكم بيطا طلب منه قرباج. Bon قرباج واحد من les dirigeants تاع ال foot في الجزائر، طلب منه باش ينحاز الفريق ويعطي له افضليه ويخسر الفريق الاخر. Alors الحاكم بيطا خرج في وسط المباراه واحتج على قرباج، وقرباج قال لهم باللي ما يعرفوش و jamais يهضر معاه و jamais تلاقى به. انا شخصيا اول مره يعني لو الان نقدر نحط الصوره على الاسم، يعني نعرف شخصيا ما سبقليش انه تعاملت معاه ولا نعرفه ولا كحاكم. ما كانش عندك تعامل مباشر؟ ما عندي ولا تعامل ولا اتصال ولا معاه ولا مع غيره يعني. Mais comme par hasard صبت sur internet la photo تاع قرباج يهضر مع بيطا. انا شخصيا اول مره يعني لو الان نقدر نحط الصوره على الاسم، يعني نعرف شخصيا ما سبقليش انه تعاملت معاه ولا نعرفه ولا كحاكم. تكذب. وكما كاع الانديه والمنتخبات في العالم عندهم فنانين ومغنيين يساندوهم في المشوار تاعهم ويغنوا لهم. Eh ben احنا تاني في الجزائر عندنا مغنيين فنانين يساندوا المنتخب تاعنا. يعني كنت معاهم في la coupe تاع d'Afrique تاع الالمان، la coupe d'Afrique تاع الالمان. La coupe d'Afrique تاع الالمان، ما باليش بلي الالمان جايه في l'Afrique. كاين même des chanteurs و des artistes ما عندهمش كاع علاقه بالجزائر و des étrangers، mais غناو لنا. 1, 2, 3. Et ça fait plaisir. في la fin تاع البودكاست، واش تحبوني نقول لكم؟ كرة القدم رياضة برك وعندها الجمهور تاعها، mais اذا هذاك الجمهور ولا يتعصب ويوصل بيه ال point حتى يقتل خوه في الستاد، eh ben لازم تحبس هذه الرياضة في الجزائر نهائيا. واذا عجبتكم هاد la vidéo، كنتو ضد العنف في الملاعب، eh ben بارطاجيو هاد la vidéo، واذا ما عجبتكمش بارطاجيوها تاني باش يشوفوا واحد اخرين. كونوا كامل ضد العنف في الملاعب. Peace. Bring that beat back. التاريخ سيعاد.